تحكيمات وصلاحيات مجلس المستشارين في اتجاه تكريس التمثيلية الترابية وتمثيليته الترابية للجهات. فهذه الجهوية قائمة على حكمة جيدة تكفل توزيعا منصفا وجديدا، ليس فقط على مستوى الجهوي بل حتى في التضامن مع الجهات الأخرى، وخاصة إذا كانت هناك مشاكل مطروحة كمثلا ستريس جروب كمشكل المياه، فمن الضروري أن يكون هناك نقل المياه من الجهات التي الوافرة المياه إلى الجهات التي تعيش نقصا في المياه. فهذه بطبيعة الحال الاختصاصات الجهوية وكذلك مرتبطة بين المركز والجهات، بحيث هناك صلاحيات ممنوحة للجهة ذاتها إمكان ذاتها، وهناك صلاحيات مرتبطة في إطار علاقة بين المركز وبين الجهات. وبالفعل قد تكون هناك كذلك مؤسسات أخرى مرتبطة بالتسيير على جميع المستويات. وفي هذا الإطار كذلك إذا كانت هناك صلاحيات تم نقلها من المركز إلى الجهات يجب أن تكون هناك مواكبة مالية، ولهذا سيمكن إعطاء للجهوية كل مقومات النجاح بحيث يمكن إدراجها في إطار إصلاح دستوري شامل يهدف إلى تحديث وتأهيل هياكل الدولة. ولا يمكن أن نقول بأننا غير مسؤولين على هذا الدستور أو على هذه التدابير، بل إننا شركاء ولو لم نشارك في الانتخابات سنكون نتحمل مسؤوليتنا في كل شيء. دونك الالتزام الراسخ بإعطاء دفعة قوية لدينامية الإصلاح العميق نظرا لجسامة التحديات لمشروعية التطلعات ولضرورة تحسين المكتسبات وتقويم الاختلالات. ولهذا يجب الإشارة إلى الثوابت الأساسية كالإسلام كدين للدولة وإمارة المؤمنين والنظام الملكي والوحدة الوطنية الترابية، من طبيعة الحال مع مراعاة للرموز الدولة الوطنية. إن هذه الثوابت محط إجماع وطني زيادة على الخيار الديمقراطي للضمان القوي والأساس المتين. التوافق لهذا فكان هناك توافق تاريخي يشكل ميثاقا جديدا بين العرش والشعب. ولهذا كان هناك تعديل، وفي هذا السياق كان هناك تعديل دستوري الشامل يرتكز على 7 مرتكزات أساسية، من أهمها توطيد مبدأ فصل السلطات، وتوازنها وتعميق ديمقراطية وتحديد المؤسسات وعقلنتها. فبطبيعة الحال كذلك هناك النقطة السابعة هي تسخير هيئة الحكامة الجيدة وحقوق الإنسان وحماية الحريات. ولا يمكن أن نتحدث عن حقوق الإنسان دون كذلك المسؤوليات والواجبات. لهذا يجب أن نعتمد على المقاربة التشاركية، كمثلا تكوين لجنة خاصة لمراجعة الدستور، لأن الكل الآن يشتكي في كل مكان من المغرب. هناك عدة شكايات مرتبطة بعدة حاجيات المواطنين الحالية وتطلعاتهم المستقبلية، ولهذا وجب أن تكون هناك الكفاءة والتجرد والنزاهة والإصغاء والتشاور مع المنظمات الحزبية والنقابية ومع الفعالية الشبابية والجمعوية والفكرية المؤهلة، تلقي مختلف التصورات في هذا الشأن. ولهذا فإن المنظومة الدستورية متقدمة لمغرب الحاضر والمستقبل. فهذا العرض الجديد يجب من طبيعة الحال أن يخضع للاستفتاء إذا أمكن من جديد نظرا لعدة هفوات مطروحة فيه. وهكذا فيمكن مواصلة النهوض بالإصلاح الشامل السياسي والاقتصادي والتنموي والاجتماعي والثقافي، قيام كل المؤسسات بالدور المنوط بها على الوجه الأكمل، الالتزام بالحكمة الجيدة وبترسيخ العدالة الاجتماعية وتعزيز مقومات المواطنة الكريمة.
فالآن لدينا 12 جهة، إلا أننا حافظنا على 3 جهات في المنطقة الجنوبية كما كان الحال في السابق مع بعض التعديلات الطفيفة. وفي الخاتمة فإن الصلاحيات المرتبطة بالجهات والتحولات، ويمكن أن نمنح كمثال نموذج الحكم الذاتي في الجنوب المغربي تحت السيادة الوطنية، يجب أن نحافظ على الرموز والمرتكزات الدولة كالعملة والعلم الوطني وكذلك القضاء وكذلك الدفاع، يعني الأشياء التي لها أبعاد وطنية ودولية. ولا يمكن بحال من الأحوال أن نتنازل عن هذا كما قال صاحب الجلالة المرحوم الحسن الثاني. وبالتالي فإن التوافق يجب أن يكون بين مختلف الجهات وبين مختلف العناصر المكونة لهذه الرقعة الترابية من المملكة المغربية. وفي ختام أتمنى لكم التوفيق في هذا الملتقى، وستكون لدينا فرصة إن شاء الله لنناقش الموضوع مجددا. شكرا جزيلا للأستاذ بورواح. أعطي الكلمة الآن للأستاذ محمد حمزاز حول المغرب الأخضر والتنمية. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية أتوجه بالشكر الجزيل للسيد رئيس المنتدى الأستاذ عبد الهادي العلامي على كل ما قام به لإنجاح هذا اللقاء، كما أشكر كذلك اللجنة المنظمة على سهرها وتفانيها لإنجاح هذا اللقاء كذلك، وأشكر كذلك جميع الأساتذة والحضور الكريم، وعلى رأسهم الأستاذ بورواح الذي اقترح علي موضوع المداخلة. وكذلك أشكر السادة والسيدات أولا والنساء ورجالا الذين حضروا هذه الجلسة. لا أخفي عليكم وحتى أكون صادقا معكم أن المداخلة التي حضرتها كانت تهم المغرب الأخضر والتنمية بجهة غرب الشرق النحس، وعندما لاحظت بأن أغلب المداخلات هي مداخلات تقريبا ذات بعد أفقي ووطني، قررت أن لا أقدم مداخلتي ولكن أشارككم بعض الأفكار التي نشتغل عليها في العالم القروي وقضايا التنمية سواء بالعالم القروي أو بالمجال الحضري، وحتى تكون لنا وسيلة لتبيان بعض القضايا التي يمكن للمنتدى أن يشتغل عليها مستقبلا. فكما تعلمون أن المغرب يعرف تحولات كبيرة اقتصاديا واجتماعيا وكذلك سياسيا، ولكن أهم التحولات التي نلاحظها هي في الحقيقة تحولات والتي نرصدها تحولات مجالية، نعيش في المجال ونشتغل في المجال، وهناك تحولات مجالية قوية ولها آثار كذلك على التباينات داخل المغرب. لذا فهناك ضرورة ملحة للمنتدى لمواكبة هذه التحولات ورصد نقط القوى ونقط الضعف حتى نعزز نقط القوى في التدخلات داخل المجال، وكذلك نحاول التخفيف من الإكراهات التي تحول دون التنمية بالوسط القروي والوسط الحضري كذلك. إذن فالهدف هو التنمية، الهدف الذي نجد إليه هو تنمية ترابية متكاملة، يعني تنسيق بين مختلف استراتيجيات اقتصادية من أجل تنمية بشرية مستدامة وفق خصوصيات
مع وفق الخصوصيات المحليه. لان اعداد التراث الوطني اليوم والتهيئه بصفه عامه سواء حضاريه او قرويه اصبحت موضوع من مواضيع حقوق الانسان، لانها تضمن التكافؤ بين توزيع السكان، تكافؤ في الاستثمار، تكافؤ في الخدمات الى غير ذلك. واول هذه التحولات على المستوى الوطني هناك التحول الديموغرافي الذي يعيشه المغرب، وخصوصا التحول بين الساكنه الحضريه والساكنه القرويه. لماذا؟ لان ساخرج الى العالم القروي. فعلى مستوى هذه التحولات والانتقال الديموغرافي الذي عاشه المغرب، كما تعلمون انه في سنه 1960 كانت الساكنه الحضريه تشكل فقط 29%، يعني ثلث الساكنه تعيش في المدن وثلثي السكان يعيشون في الباديه. ولكن اليوم حسب الاحصائيات 2014 فان 63% يعيشون في المدن وفقط 27% يعيشون في العالم القروي، بمعنى ان هناك تحول كبير يجب مواكبته. ونحن نعلم ان الاحزاب السياسيه عاجزه اليوم عن هذه المواكبه، واظن بان المنتدى بخبرته واطوره وشبابه يمكن ان يواكب هذا التحول. واذا هذا التحول قوي وكبير وله سيارات قويه جدا يجب ان نقوم بتشخيصها وتمحيصها للوقوف عليها. وبالفعل فإن هذه التحولات ليست وليدة اليوم، ولكنها هي وليدة الستينيات، حيث بدأ المغرب يخرج من الهجرة القروية نحو المدن، وأصبح توافر كبير على المدن، وأصبحت لنا مدن مليونية. واليوم المغرب له تقريبا على حسب الإحصاء 2014 ما يفوق 400 مدينة، منها عدد كبير من المدن المليونية. لكن هذه المدن للأسف هي غير قادرة على استيعاب هذه الساكنة، أولا على توفير الشغل، توفير الخدمات، توفير السكن. يعني أصبحت هذه المدن تفقد بريقها شيئا فشيئا. واليوم نحن مطالبون بإعادة بريق المدينة، يعني الفوتخافايي لمارج دو نوفي، حتى تصبح أكثر جاذبية وأكثر استقطابية وموفرة للخدمات. كذلك يجب أن نشتغل على العلاقة ما بين المدينة وضاحيتها. كما يقول ابن خلدون أن عندما تكون العلاقة غير متكافئة فإن الضاحية تهجم على المدينة، وهذا هو من احدى المشاكل التي نعاني منها في المجالات الحضريه، حيث اصبحت المجالات الضحويه مجالات قابله للانفجار. المشكل الثاني المرتبط بهذا التحول هو افراغ العالم القروي. اليوم في حسب الاحصائيات 2014 أغلب الجماعات القروية تعيش مرحلة الإفراغ. متوسط الزيادة السنوية أقل من 0 في أغلب الجماعات، باستثناء بعض الجماعات التي توجد في ناحية المدن الكبرى. وقد واكبت بطبيعة الحال أن الدولة واكبت هذه التحولات منذ قديم، سواء في مستوى على مستوى الإصلاح الزراعي وتثبيت الساكنة عبر القوانين، تطوير وتنمية المراكز القروية. ثم هناك كذلك لو كود دانفستيسمون اغريكول الذي أعطى دفعة قوية لمجال القروي، لكن هذه الدفعة ظلت دفعة نوعا ما تقنية ولم تكن شمولية من أجل تنمية مستدامة. بعد ذلك ستأتي استراتيجية 2020 التي ستحدد بعض الخطوط العريضة للتنمية والتوفيق في التنمية بين العالم القروي والعالم الحضري، مدعمة بمجموعة من البرامج، سواء برنامج الطرق وفق العزلة، برنامج الكهرباء العالم القروي، برنامج المبادرة الوطنية للتنمية البشرية. وفي الأخير خلصنا إلى مشروع المغرب الأخضر،
والمغرب الأخضر اليوم هو إحدى الدعامات الأساسية لتنمية ليس فقط العالم القروي ولكن كذلك العالم الحضاري، لأن إن لم ننمي مجالاتنا القروية سوف لا يمكننا أن ننمي مجالاتنا الحضارية. لهذا يجب أن يكون هناك تكامل، وأظن بأن في إطار هذا المغرب الأخضر سواء بدعامته الأولى في الاستثمار الفلاحي أو في دعامته الثانية في الفلاحة التضامنية، فإنه يساهم في تثبيت الساكنة وكذلك في تنمية المدينة بمدها بما تحتاج إليه. وكل هذا يجب أن يدخل كما قالت الأستاذة حورية تاسي في 3 أبعاد: البعد البشري، البعد البيئي، ثم كذلك البعد الاقتصادي، والكل بطبيعة الحال في إطار منهجية نسقية. وشكرا لكم شكرا جزيلا الأستاذ محمد حمزاز على هذه الكلمة القيمة، ولنا لقاء آخر معك إن شاء الله القريب العاجل. إذا سمحتوا لي باش نعطي 3 دقائق للأستاذ حركات رئيس الشعبة القانون بجامعة محمد الخامس، أستاذ معترف به من طرف الأمم المتحدة، وله أكثر من 40 كتابا الله يحسن العوان في الاقتصاد والعلوم. يتفضل مشكورا. شكرا السيد الرئيس. أنا أريد أن أشكر المنظمين لهذا الحفل العلمي البهيج الذي حقيقة استفدنا منه كثيرا، ورقني اختياره لمواضيع استراتيجية. وأعتقد أن ما يخصنا اليوم في أحزابنا الوطنية واختيار هذه أرجوكم بإنصاف، أرجوكم. أعتقد أنه ما يخصنا اليوم هو هذا التحديد الاستراتيجي الذي ينبغي أن يكرس داخل الجمعيات وداخل الأحزاب السياسية. وأنا أقترح أن يكون هناك خلية التي هي تصب في هذا العمل الذي تقومون به مشكورين، وهو البعد الاستراتيجي، خاصة الماء والجهوية والمعرفة والعلم واقتصاد المعرفة. طلب مني المنظمون، واسمحوا لي أنني سأركز رحمة بكم ورحمة بالحضور الكريم لكي لا أطيل السيد الرئيس، أنه طلب مني أن أتكلم عن الحكامة الاستراتيجية التي أعتقد أن كل الكلمات وكل المداخلات كلها تلتقي في هذا البعد الحكامة الديمقراطية والاستراتيجية. وأريد أن أعطيكم رقما، هو أن عدد الشباب حسب الإحصائيات التي قامت بها المندوبية السامية للتخطيط، عدد المغاربة أو الشباب الذي يتراوح عمرهم ما بين 18 سنة 45 سنة لا يفوق 1% من الشباب الذين ينتمون إلى الجمعيات إلى الأحزاب السياسية وإلى النقابات. وأعتقد أن هذا الرقم له دلالة خاصة. 1% من المغاربة الذين هم في هذا السن هم الذين لهم انتماء سياسي ولهم انتماء كذلك للنقابات. واعتقد ان هذا يرجع الى بايجاز شديد الى 7 مفارقات اريد ان ابسطها امامكم بايجاز شديد. هذه المفارقات تتمثل اولا في ما سميته بمفارقه عدد فرص الشغل التي ينبغي ان تحقق في افق 2020 تفوق 200 مليون يعني منصب شغل. واعتقد ان هذا الرقم له دلاله خاصه، لان الاقتصاد او المنتوج او النظام او الانتاجيه او المنظومه الانتاجيه تواجه ما نسميه بالريع الاقتصادي الذي يحد من خلق فرص الشغل. المفارقه الموالية فضلا عن بطالة الشباب هو أنني أنادي كذلك إلى أهمية قصوى للدبلوماسية الاقتصادية. وأعتقد أن جلالة الملك يقوم بمبادرات على المستوى القاري في أفريقيا، ولكن نلاحظ أن هناك غياب لمذهب ولهوية دبلوماسية ينبغي أن تنهض بها الأحزاب السياسية والحكومة وكذلك المجتمع المدني. وهذه وصية ربما ثانية.
وبإيجاز شديد أضيف كذلك أن هناك مفارقة ثقافة الريع والريع، وأعتقد أن ثقافة الريع أخطر من الريع نفسه، لأن ثقافة الريع إذا استولت واستحوذت على العقول تفسد على الإنتاجية وتفسد الرؤى التي ينبغي أن تضبط في هذا المجال. المفارقة الخامسة وهي مفارقة الدبلوماسية أو الديمقراطية التمثيلية والمحلية، ينبغي كذلك أن تقوم كما جاء على لسان السيد الكاتب العام وكل المتدخلين. والمفارقة السادسة قبل الأخيرة وهي مفارقة التعليم والأمية واقتصاد المعرفة. بدون الاهتمام باقتصاد المعرفة وبالتعليم الإنسان المغربي يستحيل أننا نتكلم عن المستقبل. وأنا أستحضر قولا لحكيم صيني قال يوما: إذا كانت مشاريعك في حدود سنة فازرع الحبوب، وإذا كانت في حدود 5 سنوات زرع الأشجار، وإذا كانت في حدود 100 سنة علم الشعب. وأعتقد أن هناك حكيم آخر، أعتقد أنه حكيم صيني، قال كذلك: إذا أعطيتني سمكة تغذيني يوما واحدا، ولكنك إذا علمتني كيف أصطاد علمتني الدهر كله أو العمر كله. المفارقة الأخيرة وهي، واسمحوا لي أنه بالنسبة لمفارقة المعرفة التي هي أساسية، أنا أتكلم أو أتذكر أحد الفقهاء الإفريقيين وأعتقد أنه قال: عندما يتوفى شيخ في قريتي تحرق مكتبة. وأعتقد أننا في المغرب في حاجة إلى الاستماع وإلى تدوين المعرفة، والمغرب يتوفر على ممتلكات قوية وثروات فيما يتعلق في كل القطاعات الاقتصادية والاجتماعية، وما يخص هذه القطاعات هو تدوين المعرفة. والذين يفوقون في مجال اقتصاد المعرفة هم الذين يدونون معارفهم وتجاربهم. واسمحوا لي سأنهي مداخلتي بآخر مفارقة التي هي حقيقة تعتبر أساسية في دعم، وأعتقد أن المنتدى، وأنا أريد أن أهنئ المنظمين لهذا الملتقى أنهم بدأوا هذه الأهداف، لأنهم يتكلمون عن المنتدى. والمنتدى هو، أعتقد أنه كلمة في حد ذاتها ديمقراطية، لأن المنتدى هو مكان للجدل والنقاش وتبادل الأفكار والإنصات لبعضنا. وأعتقد أن كلمة أنا أحيي في هذا الاسم الذي اختير لهذا الجمع المبارك السعيد بحضوركم أيها السادة والسيدات. أقول آخر مفارقة وهي تتمثل في ضرورة أنسنة ليمانيزاسيون، أنسنة البرامج التعليمية، أنسنة العرائق الاجتماعية، أنسنة منظمات المجتمع المدني. ماذا أعني بالأنسنة؟ العرب أنسنة على وزن فعلا، تعني الاهتمام بالإنسان بالقيم، وهذا لم يتسنى إلا بتدريس الآداب والعلوم والفنون وتنمية الخيال السوسيولوجي عند المغاربة والخيال والإبداع، وكذلك قيم الديمقراطية. وأنا جد السيد الرئيس، السادة الحضور الكريم، جد متفائل رغم أنني تكلمت عن المفارقات. أعتقد كما قال الشاعر مجهول الاسم: إذا صح منك الود فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. شكرا. شكرا جزيلا أستاذ حركات، حقيقة كلمة ممتعة، ولنا لقاء آخر إن شاء الله معك في الوقت القريب. أستاذ كان باش يتكلم لنا على مشروع مجتمع. 3 minutes. وي، شكرا سعادة الرئيس. غادي نتكلم بالفرنسية لأن كنتحكم فيها أحسن،
Bien, un projet de société de type entrepreneurial, mais pas salarial. Il va s'inscrire dans une logique de ce qu'on appelle un état de droit, et pas un état de passe-droit. Mais il va s'inscrire dans un espace qu'on appelle de la démocratie, un outil qui va donner une vision d'une société, mais pas une société de type théocratique, parce que nous n'avons rien à découvrir, tout est à redécouvrir dans le passé, mais avec une lecture de la modernité, une lecture scientifique et une lecture de la société du savoir et de l'économie du savoir. Donc le projet de société ne peut s'inscrire, qui les grands sociaux, que de 3 visions. La première, il faut qu'il y ait un leader de type charismatique, un leader catalyseur, qui est capable de tirer le wagon d'une société auquel l'ensemble des gens vont avoir une vision de l'avancement de la société. 2. La vision doit également s'inscrire dans le changement des structures juridiques. Le droit, la constitution, les structures, l'infrastructure, qui n'ont pas simplement une vision de type juridique, mais une vision de type sociologique. Le droit, la constitution est un grille qui laisse passer que ce qu'elle veut. Et donc la société doit être consciente que la société la pense que par un état de droit. 3e vision, c'est celle qu'on parlait. Nous ne pouvons changer la société qu'à partir de la société de connaissance. C'est ce que Driss Alaoui, mon collègue de l'ISCAE depuis 30-35 ans, qui se met à la culture. Or, la culture, elle est très difficile pour changer. Par exemple, القرآن يقول لنا ثقة هذه 1435 عام. حاولت السورية كيفاش الموند العرب باقي 90% ديال الناس ما كيقراوش فيه والبرلمان فيه 58% اللي ما كتقراش. المجتمع كاينين جوج حوايج ولا 3 غادي نتكلموا نظرا ان قضية الوقت. غادي نتكلم على العولمة، غادي نتكلم على ما هو مخاطر ديال المجتمع او مخاطر سياسيه ديال المجتمع، ما كون التدبير ديال لا جيستيون دو لا كريز، وغادي نشوفوا لا فيزيون. هادشي غير بكلمه لا فيزيون d'une région intelligente, d'une région et d'une ville intelligente, pas d'une région telle qu'on l'a présentée qui est une agence administrative. مشات 18e siècle. Donc il y a le projet de ce qu'on appelle une société de type entrepreneurial. La mondialisation, qu'est-ce que c'est? C'est une vision du monde américaine et européenne. Elle casse tout, elle détruit tout, rien ne lui est sacré. Elle avance, elle n'a pas de principe fondateur. Vous avez 2 types de sociétés. Soit la première, vous vous adaptez, vous survivez et la société devient simplement des consommateurs. Ou là, la deuxième chose, vous anticipez les événements et dans ce cas, vous n'êtes pas asymptote, qui révèlent les mathématiciens, à la ruine, mais vous vous en sortez parce que vous allez vous confronter à des risques politiques. Et c'est le second point que je vais essayer de vous donner. Les sociétés à risque, c'est des sociétés aujourd'hui politiques qui du jour au lendemain peuvent renverser la situation. Rappelle qu'elle a une visibilité de 20 ans, 30 ans avec les planifications. Aujourd'hui, c'est terminé. Aujourd'hui, la société est considérée par Ulrich Beck ou la Tsugi Kherjo, il y a des sociétés à risque, comme la météo. La météo a 9 jours pour pouvoir voir la visibilité. Il faut donc prendre toutes les décisions à court terme. Donc vous avez les risques liés au sida, vous avez les risques atomiques, vous avez les risques politiques, vous avez un certain nombre de risques. Donc le risque est une